وطبيعة الحال غنتعصب حيت انا خرجت اغنيه باش يربحوا، في الاخر ضربوا لي في الزيرو. ماشي الدري عايش اوروبا كيلعب نقي، هما تيضاربوا محيدين ليه السروال. لا ردت الفعل ديالو فاش طاح عادي، كنت انا كون حيت لي حوايجو كاملين نوري انا حيد لي السروال. لا سمح امور مية خسارة، ترى تيشنو راه خليتي العدو يتشفى فينا، ما قادش على الكرة علاش غادي تتلعب وخاشي راسك. شنو ما تلعبوا المصريين ولاد البلاد، حنا يا ديما كنتبعوا الهاي كلاس والفلوس. والله كنت داوني انا تنماركي، شنو حقرتيني. حقرة تبقاو عايروا لي في الاغنيه ديالي واغنيتي ما درت لهم والو. السلام عليكم، كي دايرين لاباس عليكم، معكم هيام. حالتي حاله فايقه مريضه، بزاف ديال التنمر. هيام غنيتي قوصتي عليهم، هادشي علاش خسروا ما فهمتش. وانا مالي انا كنت كنجري في التيران، واش نقول لكم؟ ما تفرجتش اصلا في الكوره، ما عنديش مع الكوره. عندي مع حكيمي، لا دابا مابقاش عندي معاه صافي. هما كيربحوا، انا شنو تربح؟ انا كنربح شي حاجه؟ قلة الصحه، مشاكل. وطبيعة الحال غنتعصب حيت انا خرجت اغنيه باش يربحوا، في الاخر ضربوا لي في الزيرو. هاد الاغنيه هي سبب الخساره. بنادم مريض. تعيروني كيسبوني، انا كنعطى لامهم على شي دوره، قلت لهم ديك الساعه كون لعبت انا حتى خسرت عيروني. وانا مشجعه بحالي بحال اي مغربي. لا اصلا مصر في شكل كيضاربوا وحيدوا لي سروالو. هذوك كيليميني كو كان عشي شي مغاربانيت صحاح. ماشي الدري عايش اوروبا كيلعب نقي، هما تيضاربوا محيدين ليه السروال، فهمتي. لا ردت الفعل ديالو فاش طاح عادي، كنت انا كون حيت لي حوايجو كاملين نوري انا حيد لي السروال. اللعابه ديالنا كيجيبوش شي واحد ولد البلاد، كيجيبوا واحد كان عايش برا كيليميني من الاخر. الهضرة ما عندوش مقادة، فمو مراجل. شنو وما تلعبوا المصريين ولاد البلاد، حنا يا ديما كنتبعوا الهاي كلاس والفلوس. محمد صلاح كيلعب على برا ولكن باينه فيه مصري من التعامل ديالو بالهضره ديالو، فهمت. حرش الاخر باين مزاقل في هضرتو، حتى في عقلو واقيلا مزاقل. انا بكيت حيت ما رضيتش، درت اغنيه عليه وفي الاخر خسرنا. كنت غنفرح، كنت غنخرج انا وبنتي غنحيحو ونلبس الرايه حمراء وداك الشيء وغنبلبلوها. انا اللي خسرتهم. انا درت لهم التعويض، درت لهم السحور. حقره تبقاو عايروا لي في الاغنيه ديالي واغنيتي ما درت لهم والو. بقى فيا الحال بزاف، ما مبقاش نغني عليهم يخسروا يربحوا، انا مالي سوقي. هادي دير خير ما يطرا باس. مغربيه انا طبيعه الحال، نبغي المغرب. غنيت بشي 5000 درهم الاغنيه. جاني عم الناس سبان، خسرت فلوس على اغنيه في الاخر شبعنا معيار. شكون اللعابه اللي كيلعبوا مزيان؟ المصريين. لا سمح امور مية خسارة، ترى تيشنو راه خليتي العدو يتشفى فينا، ما قادش على الكرة علاش غادي تتلعب وخاشي راسك. والله كنت داوني انا تنماركي، شنو حقرتيني. هما اصلا كيضاربوا في دك التيران، انا غالي جا حدايا غنصرفقو. ما كرهتش هاد الرسالة توصل للمدرب، باغا مرة الجاية تدخلوني نلعب انا مع الرجال. غير ربح مصر الا لعبت معاهم انا.
وكون معايا حكيمي في الفارق. جاوبني حكيمي في واحد الميساج قال لي شكرا وهادي، ولكن شكرا اش غندير بها خشاب جيبي، على الاقل مشي يلعب الكره يلعب مزيان كنا غنفرحوا كنا غنديروا بزاف د الحوايج. راه كاين لا حكيمي لا الزمر دابا كاين عهويان. لا لا داك شوفي شوفي بالنسبه لشي حاجه في المغرب هنا ما كاينش شي حاجه واقعيه فهمتي، كلشي باك صاحبي الوجهيات شحال عندك شحال كتعطي شحال. انا هادشي ما كندخلش فيه، انا ماشي سوقي. ربحتو خسرتو حياتكم هذيك، ربحتو كنوض نفرح، خسرتو كيطلع لي الخرا صافي. وراه اللي عندهم فلوس واحد ماشي اللغه ديالو كي دايره، ما عندوش العربيه مقاده. هذاك حكيمي مالو كيدوي مزيان تيقول لك انا اش امريكا اش يا يا لا ماشي مغربي حر بكلامه وداكشي. صوفيا الرحيمي صوفيا الرحيمي تنعرفوش ربع عنديش مع الكورة أنا. خرجت أغنية لأن مغربية وعارفة أن بلادي غتلعب، طبعا الحال غنشجع بلادي، ولكن هجروه ليا. ندمت كن آمن بشي حاجة في ذاك المنتخب، يعني قلت غنلعبوا مع مصر، حنا راه المغاربة، حنا راه الشعب الإفريقي اللي فارع الإفارقة كاملين، يعني المغاربة راه غيربحوا ماشي غيخسروا، وخصوصا مع مصر. عندك الجزائر والمصر حنا راه ديما كنديروهم تحت الصباط، لكن دابا صدموني تبقى يديو الدراري الصغار يلعبوا الكره، واحد باقا مو كدير ليه ليكوش غادي به التيران يلعب، حطينا وجهنا في الارض. لا لا انا درت الاغنيه على حسب باش نشجعو، ولا درت باش نشجعو قالك، ونغني على اي حاجه، علاش نغني على الكره اصلا؟ الاغنيه الجايه غتكون على راسي وعلى مشاكلي وهمي، الرساله ديال اللعابه ديال المغاربه الله يرحم لكم الوالدين الا ما دخلوني نلعب معكم الكره ونوريكم الكره كي دايره. الرساله اللي كيعيروني انا راه درتها اغنيه بحالي بحال اي واحد، راه ما مشيتش كنلعب انا برجليا، كون دخلوني التيران كون فرجتكم. هو غيحيد لي سروالي انا نحيد ليه كل شيء، غنبقاو نضاربو تما تندخل ديال مال البيت. عاش الشعب المغربي وعاش الملك. واختكم راه كتعاني كتشرب الدواء الليل ونهار باش نتسولاجا مع هاد الناس، قلبي كيضرب بالمليون وبلا ما نقول لكم حالتي كي دايره. شربت الدواء دابا شربت ديك ضد الكحول، وشربه واحد الفانيد يعني تيقول لك الا شربتي ما غتسوقش، لكن اختي دير لي السخفه وقلبي تيضرب بزاف. اشترك الان في قناه اشواق تي في وفعل الجرس ليصلك كل جديد، وشارك الفيديو على مواقع التواصل الاجتماعي. اشواق تي في جريده الكترونيه وطنيه شامله ومستقله. اشترك الآن في قناة أشواق تي في وفعل الجرس ليصلك كل جديد، وشارك الفيديو على مواقع التواصل الاجتماعي. أشواق تي في جريدة إلكترونية وطنية شاملة ومستقلة.